السلام عليكم، تنتمنى يا ربي تكونوا بخير وعلى خير. تنحيي كل واحد دخل عندي القناة ولا شاف الفيديو ديالي بالصدفة وحط لي واحد ال like وتابونا معايا في القناة. الله يفرحو ويعطيه شي سعد اللي يكون زوين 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 بزاف، واي حاجة تيتمناها في خاطره تنتمنى من الله يحققها ليه، ودعوة الغريب مستجابة. ماشي هذا هو موضوعنا اليوم ان شاء الله. جربت واحد البوماده شحال هادي كان ناض فيا الحبوب في وجهي وخلى ليا واحد شوية les taches، في نفس الوقت ولاو كيحرقني البشرة ديالي من جهة ديك الحبوب اللي كان ناض فيها. ومشيت واحد المرة لل parapharmacie في واحد البنت من هاد الفيديو تنوجه ليها تحية، شكرا ليها صاحبتي، وهي تنصحني بهاد البوماده. ما نكذبش عليكم، المرة الاولى كنت متخوفه، انا ماشي من النوع اللي كندير البرودويات بزاف لوجهي، نادرا ما كندير شي بوماده للوجه ديالي، هكاك بشرتي حساسة وكنخاف انا بزاف من البرودويات. استعملت هاد البوماده اللي كتشوفوا قدامكم هذه، ما نكذبش عليكم ماشي اشهار وماشي حتى شي حاجة. فاش عجباتني قلت علاش انا ما نشارك تجربتي مع البنات والناس اللي مابونين معايا في القناة. تنشكرهم بزاف وتنتمنى ليهم كل الخير، لان الانسان الا دار لك واحد ال like ولا بارطاجا لك الفيديو كتحسب صدقه. وشكرا شكرا لكم كاملين، شكرا لعائلتي والناس اللي كيعرفوني والناس اللي ما كيعرفونيش. كنتمنى من الله كل انسان حط ليا like بغيت ربي يسهل عليه ويعطيه كل حاجة زوينة في الخاطر ديالو. قلت لكم المشكل اللي كان عندي انا، ناض ليا الحبوب، كليت شي حاجة وما صراحة ما عرفتش بالضبط، ولكن بشرتي تحسات وناض ليا الحبوب هكا في الجنب ديال الجبهة ديالي وفي تحت من الحنيكات ديالي، وقلقوني لدرجة انني تعصبت وغير ما زاد داك الحبوب خرج ليا في وجهي. من بعد قلت لكم استعملتها، حسيت ببشرتي رطابت وداك اثر ديال الحبوب بحال نقص شوية، ما بقاش كيف كان، واستعمال على استعمال لاحظت الفرق. وجالسه دابا وانا نقول غندير فيديو باش نشارك تجربتي، لربما يكون شي انسانه متبعة القناة ديالي وعندها نفس المشكل اللي عانيت منه انا صراحة، اللي عقدني في حياتي. ولكن هاد البوماده عجباتني بزاف بزاف بزاف. عافاكم اللي عندها الحبوب ولا خلى ليها الاثار، ولا كتعرف شي بنت هكا ناض ليها الحبوب وتحسس ليها وجهها، تاخذ هاد البوماده. راه والله ماشي اشهار ما حتى شي حاجة، انا غير ال produit اللي عجبني ولا درت شي حاجة وحسيت بها زوينة تنقول والله تنشركها مع البنات اللي دائما كيتسناو الفيديوهات ديالي وتيحطوا ليا تيفرحوني بال like وبالتعليقات ديالكم. شكرا لكم بزاف بزاف بزاف، حيت بعض المرات كنشوف شي تعاليق ديال بنات ما كنعرفهم ما حتى شي حاجة، هكا شي بنات من بعيد ماشي عائلتي ماشي صحاباتي، كيفرحوني التعاليق ديالكم، وتنحاول باش نجاوب على كل تعليق لقيته عندي في الفيديو. كيف قلت لكم جيت نشارك معكم التجربة ديال هاد البوماده. من بعد كديريها في الليل، كتغسلي وجهك هكا بالصابونه اللي كتغسلي. انا شخصيا نشارك معكم تجربتي، تنغسل ب Dove. كنت كندير صابون طوس، ولكن صراحة حسيت ببشرتي نشفات بزاف وحيدته بدلته درت صابونه ديال Dove. انا تنهضر لكم على تجربتي، عجباتني وصفات ليا وجهي وحسيت بوجهي ولا هكا شوية رطب، ما بقاش فيه داك تتحسي به بحال شوية حرش او لا مجبد بزاف بديك صابونه ديال طوس. المهم هذا ماشي موضوعنا. كتغسلي بالصابونه اللي انت داريه كتغسلي بها دائما، وفي الليل كنصحكم به في الليل، حاولوا ما ديروش بالنهار مني تكونوا هكا في الدار، ولكن ديروه حتى الليل مني تبغي تطفي الضو تنعسي، اضغطي به وجهك كامل وجلسي واحد شوية بين ما شربهاتو البشرة ديالك صافي ونعسي. وفي الصباح غسلي وجهك بالصابونه ديالك، ولكن حاولي ديري l'écran ديال الشمس، حيت هاد البوماده عندها حساسية مع الشمس، ومن الاحسن في الفترة اللي تكوني تعالجي في البشرة ديالك ديري في الصباح غسلي بالصابونه ديالك. وديري l'écran، وان شاء الله غادي يجي بالله الشفاء وغادي ترجع بشرتك زوينة. والمهم هاد البوماده انا مني حيدات ليا داك المشكل ديال وجهي، صراحة الله ما بقاش كتخطاني، وليت دائما كنديرها، الا ما درتهاش كنديرها 2 مرات في السيمانة بلا اثر حبوب بلا حتى شي حاجة كنديرها. كتعجبني الطريقة اللي كتخلي الوجه ملي كتديريها كتحسي بوجهك بحال غديتيه بشي حاجة. مني صفات ليا وجهي وحيدات ليا الحبوب والاثار ديالو، حسيت به رطب بحال البشرة ديال ال bébé. تخيلوا والله العظيم الا بعض المرات كنديرها حتى الايديه ووجهي والعنق ديالي، ولكن ماشي يوميا. بعض المرات كنديرها مرة في السيمانة، 2 المرات، على حسب كل مرة وفين ارتاحيت. شوفوا اللي تتعرف شي بنت عافاكم فيها الحبوب ولا الاثار ديالو ولا البشرة ديالها تتحس بها هكا مجبده بزاف وكتحس بها ناشفة، دير هاد البوماده وترد عليا الخبر في التعاليق. راه زوينة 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 بزاف، وقلت نشاركها معكم حتى لهنا، وغادي يكون الفيديو ديالي ساهله وما بقى ليه حتى شي حاجة. المهم تنشكركم، غنعاود نقولها، واخا نعيا ما نشكركم ما نوفيش لكم القدر اللي تنفرح به مني كتعملوا ليا اللايكات وكديروا ليا التعاليق وتديروا ال abonner وتشاركوا الفيديو مع الحباب ديالكم. القناة ديالي فيها مواضيع زوينة، اللي شاف الفيديو ديالي شوف الفيديوهات اللي قبل من هذا، حاطه ماسكات زوينين، حاطه تبريمه ديال الجسم، حاطه وصفات ديال الشعر اللي زوينة بزاف. وثقوا بيا، راه اي حاجة عطيتها في القناة ديالي كونوا على يقين بالله انا مجرباها في راسي 1,000,000% وعاد حطيتها لكم. ما عمري ما حطيت شي ماسك اولا شي خلطه في القناة وانا اللي ما مجرباهاش اولا ما سبقليش درتها مرة وجوج وثلاثة. ثقوا بيا الوصفات ديالي كاملين درتهم سنين وسنين. انا صراحة الله عزيز من داك النوع اللي عزيز عليا نبحث في هادشي ديال الوصفات، خصوصا تكون طبيعية. الوصفات الطبيعية عزيزه عليا بزاف وتنحاول دائما باش نبحث فيهم، وانا قلت لكم دائما تصيبوا عندي في الدار الوصفات الطبيعية، كنديرها لايدي، شعري، لوجهي، لاي بلاصة في الدات ديالي، التبريمات، ماسكات ديال الشعر. عزيز عليا هاد المسائل، وقبل ما ندير القناة كانوا عزيز عليا هاد الماسكات. حتى لهنا غنقول لكم عافاكم ما تنسونيش من ال like و partage الفيديو.